صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله نهاركم زين وان شاء الله نهاركم مبروك. بعد ما سجلت الفيديو لقيت الصوت ما تسجلتش، الله غالب، قبلوا عليا، هذه حاجة تصير. اليوم خارجه في déplacement، بغيت نبقى نهضر انا وياكم، نتوانس انا وياكم. عندي شحال هادي ما درتش شي فيديو كيما هكا، خليكم معايا. هاني انا دابا شديت الطريق وانتم معايا. والله العظيم لا كتصبح الصباح عندك شحال مطرقه في راسك، كتقول خاصني ندير وندير وندير، كتمشي غير بالتساهيل. انا دابا حاطه في راسي اني غنمشي ندير شحال من حاجة قريبه، وعاد غادي نمشي للبلاصه اللي انا ماشية ليها، ولكن ما كفانيش الوقت، ما كفانيش الوقت، حيت كتجي كتبغي دير واحد الحاجة كتضرب ليها واحد الحساب ديال ربع ساعة ثلث ساعة، كتلقى راسك ضربتي فيها واحد الساعة. علاش؟ حيت الطريق كتصبح عامرة. الطريق البنات راه واحد l'embouteillage، الله يحضر السلامة وصافي. الناس كلها كتصبح جري عليا نجري عليك، جري عليا نجري عليك. وزيد حنا دابا عندنا العطلة، الدراري اليوم صبحوا في عطله ديال سيمانه. هذه العطلة كيعطيوها ليهم كل 5 semaines، تيقراو 5 semaines وتعطيوهم عطله ديال السيمانة. هذه de révision كياخذوها قبل الامتحانات باش يعملوا فيها révision ويوجدوا فيها الامتحانات. وهي راه والو، راه جات حرايميه، راه déjà الدروس اللي غادي يدوزوا عليهم الامتحانات مازالوا كاع ما كتبوهم ومازالوا كاع ما كملوهم. حرايميه ماشي في بلاصتها كيف ما تيقولوا. دابا انا البنات هاني وقفت هنايا باش ندير contrôle للروايد ديال الطوموبيل قبل ما نشد الطريق. قلت لكم خارجه déplacement، هكا قبل ما تشدوا الطريق ديما ديروا واحد ال contrôle للطوموبيل. دابا لهذا للروايد ديالها و l'essence هو عندي معمره plein. غادي نشوف غير الروايد. هي عطياني déjà شعله لي message vérifier pression des pneus، donc غادي نشوف ال pression. وما نوصيكمش، دابا كاينه الشتا وكل شيء، ما نوصيكمش على الماء ديال ال essuie-glace، ديما تكون عامرة، ديما يكون عندك الماء باش الا شداتك الشتا ولا توسخات ال pare-brise في الطريق ولا شي حاجة تلقى باش تنقيها. الرويضه هذه لاباس عليها عامرة 2.5. هذه حتى هي 2.5، يمكن هذه اللي حدايا هي اللي ديما ناقصه، حيت خرجت لي ال signal. شفتوها البنات؟ ها هي vérifier pression des pneus. اما دابا هادو بجوج لاباس عليهم. دابا غادي نشوف هذه اللي حدايا من القدام. حتى هي لاباس عليها 2.5. هادي فيها 22، ماشي بزاف. صافي البنات، هنا كاين واحد ال réglage خاصني نديرو. بلاتي خنبعد من الطريق. ناري راه كتكون الطريق خاوية، عا كتوقفي فيها باش ديري شي حاجة وكتعمر. صافي درت ال mise à jour. دابا خاصكم ديما ملي تنفخوا الروايد ولا تصاوبوا اي حاجة خرج لكم ال message ديالها، ديما من بعد ما تصاوبوا ديك الحاجة ديما ديروا ال mise à jour باش ملي تعاود الله يحفظ توقع شي حاجة اخرى تعاود تخرج لكم message. دابا انا خرجت لي message قالت لي راه خاصك تشوفي الروايد راه ناقصين. دابا انا صافي الروايد عندي قد خاصني نرجعها zéro، خاصني ندير ليها ال mise à jour باش ملي تعاود تنقص شي رويده تعاود تخرج ليا ال message. اما الا خليت داك ال message ديال الروايد ناقصين ديما محطوط واخا انا ريقلتهم دابا ما غاديش نعرف راه عاودوا نقصوا عاوتاني مرة اخرى ولا شي حاجة. يلا البنات نشدوا الطريق، هاكم معايا. صافي عطينا لل cliente السلعة ديالها، تخلصنا، نمشيو نعاودو نرجعو نشدو الطريق. نمشيو دابا نرجعو على طريقنا. بسم الله، هاكم معايا. دابا شحال الساعة؟ دابا الوحدة 12:58 دقيقة. ان شاء الله سويعه ديال الطريق عاوتاني في الرجوع، ونشوفوا شنو مازال عندنا غنديرو فيه هذا النهار. انا راني ديما كنبغي نستغل début de semaine الاثنين والثلاث، وبالاخص نهار الاثنين. ديما نهار الاثنين كنقول خلي داك الشيء اللي باقي عندي في السيمانة اللي فاتت ما درتوش، والحاجات اللي تزادوا جداد في ال week-end خاصني حتى هما نديرهم الكل. كنبغي ماذا بيا نكملهم كلهم نهار الاثنين باش نحس انه السيمانة باقا طويلة ونقدر ندير فيها حاجات اخرين. الا غنبقى نقسمهم صافي خليني ندير هذا نهار الاثنين، ولا خليني نهار الاثنين ندير شي حاجة اخرى، وهذوك دابا نمشي نديرهم نكملهم نهار الاربعاء ونهار هذا. كنحس بالسيمانه سالات وانا ما درت فيها والو. ايوا خويا خلينا نخرجوا، علاش وقفتي لنا هكا؟ ها يا رسول، راهو كاين شي وحدين تيتلاقاوك ساعة ساعة كيخسروا راسهم، غير هما اللي عايشين في الكره الارضية. خاصو يدور، ما خاصو يوقف، خاصو يمشي، خاصو ما يهموش فيك نتيا. دابا انا وقفت باش نخليه هو يشد البلاصة، بقى واقف وسط الشانطي وخبى عليا حتى شكون اللي جاي وراه وكلشي، وقال لي يلا تحركي يلا تحركي. انا اللي غالطه، انا اللي معطلة ال circulation. دابا هو راه حيت انا خليت ليه الطريق وليت انا اللي ما مزياناش. تخلي الطريق لتا واحد، عندك شي حق خذي، ما تاخديش حق الناس، ما تاخديش حق الناس. شحال عندك الخضر سيري، عندك stop وقفي، interdit ما تدخليش، باش الا جا اي واحد يحل عليك فمو يقول لك mais خويا اجي انت انت اللي غلط ماشي انا. اختي والله العظيم هذا ال chantier الطريق خاصة واحد وسع البال، خاصة واحد الفريغو تحطي فيه قلبك، تحطي فيه عقلك، تحطي فيه اعصابك، وتخرجي وانتي moins 39 degrés كيما كندا. توا كندا مساكن عندهم moins 39 degrés. ما تخيلتهاش انا كيفاش moins 39 degrés، والله ماني متخيلاها. دابا حنا شحال عندنا هنايا؟ 16 وبارده، moins 39 degrés. يا لطيف اللطف، يا لطيف اللطف. انا déjà يا البنات في هذا الفيديو déjà انا كنصور معاكم، قبيلة قطعت شوية وعيطت لي واحد البنت صاحبتي كندوي انا وياها، قالت لي واش شفتي داك الزلزال اللي ضرب في تركيا وفي سوريا؟ قلت لها ما شفتش، انا خرجت من الصباح، انا ملي كنخرج ما كنحلش لا فيسبوك لا والو، ما عنديش الوقت. راكم تشوفوا فيا يا اما كنسوق يا اما كنهضر مع شي حد يا اما والله العظيم كندير فيديو هكا. ملي كنشوف راسي هكا باغا نهضر باغا ندوي مع شي حد كندير فيديو صافي، وكتبدا الطريق كيما هكا l'autoroute ونمشي. اما في ال centre-ville ما نقدرش ندير فيديو هكا طويل ونبقى نهضر معامره الدنيا. قلت لكم عيطت لي صاحبتي وقالت لي سمعتي بالزلزال اللي ضرب في تركيا وضرب في سوريا؟ قلت لها ما شفتش راني ما حليتش. كتعاود لي قالت لي واحد الحالة كارثية، قالت لي واحد الزلزال كبير عنده شي 46 عام ولا 49 عام، قالت لي ما ضربش زلزال كيما، سمحوا لي قطعت دخلت لي مكالمة. قالت لي عنده شحال من عام هذا، شي 46 ولا 49 والله ما عاد شحال. قالت لي ما ضربش زلزال بحال هذا. الله يلطف بينا وبيهم والله يرحم اللي ماتوا. قالت لي ماتوا بزاف، الله يرحمهم والله يغفر لهم، واللي بقاو حيين ان شاء الله يكونوا لاباس، وان شاء الله ربي يصبرهم على عائلاتهم. الخاطر مادام زلزال كبير كما هذا اكيد كل واحد كل عائلة غتلقاها فقدت فرد والا اثنين والا عائلة اخرى من العائلة ديالها، معناتها مجموعة كاملة من العائلة ديالها. الله يلطف بهم وبينا والله يرحمهم ويرحم بابا ويرحم جميع المسلمين والمسلمات يا ربي. ايوا هذيك هي الدنيا. منين ندور؟ اويلي غندور، يا ويلي انا مالي درت اخويا، خندوز الله يرحم الوالدين. تخيلوا ال flèche غادي لقدام وانا درت. قولوا لي علاش درتي، نقول لكم ما عرفت. هكاك flèche غادي لقدام وانا درت هكاك، باغا نعاود نرجع فين كنت. تعرفوا يا البنات خسارة ما كاينش معايا شي حد باش يصور لكم. واحد الخضار تبارك الله، زربيه خضراء. البلاصة هذه علاش كتعجبني وعلاش ديما ملي كنكون جاية لهنا كيحلى ليا اني انا نصور، ولكن خسارة ما تيكونش معايا شي حد باش يشد هو الكاميرا يصور، يشد هو التليفون يصور ونبقى انا نسوق. البلاصة هذه فيها الجبل وفيها البحر وغزاله، واحد ال calme فيها. تلقى دابا انا كما هنا من هنا كنشوف دابا كاين الجبل هذا كله خضر، ومن هنا كاين البحر، واحد المنظر غزال. ولكن خسارة ما نقدرش نبقى شاده التليفون ونصور، وحتى الا وقفت ما غاديش يبان ال vue زوين، حيت هي الحلاوة ديالها في المشية. انت ماشية وكتشوفي منا ومنا، كتشوفي البحر من هنا. ايوا دابا غندور، ايوا دابا غندور. قلت لكم الحلاوة ديالها انت كتكوني غاده وكتشوفي en même temps، تشوفي الخضار من هنا والبحر من هنا. ما عرفت مالو هاد التليفون هذا شاد ال tableau de bord اكثر مني انا. يا خويا صورني انا، شدني انا، علاش شاد ال tableau de bord هذا شاد ديال والله ما عرفت كيفاش غنحطو. خليني تنوقف ونقاد. المهم نتوما راكم كتشوفوا فيا وكتسمعوا فيا. ايوا يا البنات قلت لكم يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. les vues ماشي بزاف بزاف بزاف، ولكن الحمد لله. قبل كنت كنحط فيديو كيبقى واحد الشهر وشهر ونص باش كيوصل معناتها يشوفوه واحد العدد معين. العدد هذاك اللي كنت كنوصل ليه في شهر ونص وشهرين، الحمد لله الفيديو اللي قبل اللي فات وصلت ليه في 2 سيمانات، الفيديو اللي فات وصلت ليه في سيمانه، يعني كاين واحد التقدم معناتها. ولكن اللي كيتفرجوا في الفيديو ما كيديروش abonner وما كيوركوش على j'aime. علاش؟ واش الفيديو اختي ما عجبكش؟ واش انا ما عجبتكش؟ واش اللي كنقول فيه ما عجبكش؟ ما يسالش، انا اقبل. خلي لي واحد ال commentaire وبكل احترام. عافاك اختي، عافاك، عندي النفسية هشيشه نفسيتي هشيشه. خلي commentaire وقولي لي راني انا ما عجبنيش الطريقة اللي كدوي بها، راني انا ما عجبنيش الموضوع اللي كتقدميه، راني انا ما عجبتنيش طريقه التصوير. وقولي لي انت شنو بغيتي، شنو مشهيه. دابا نصور لك بالطريقة اللي مشهياها وندوي معاك بالطريقة اللي مشهياها وفي المواضيع اللي مشهياها. حنا كيفاش غنقدموا، كيفاش غنقدموا؟ ما هو كنتي تعطيني رايك وانا نعطيك رايي والاخرى تعطيني رايها، هكاك باش حنا نقدموا. وعلى فكرة راني انا معاكم في الفكرة، راه انا راني ماني الا مبتدئة، وحتى انا كنتفرج في اليوتيوب بزاف وكنتبع بزاف ديال les youtubeurs وال youtubeurs. حتى انا كنتصادف مع شي وحده كتهضر في واحد الموضوع معين، والا كتقدم واحد الحاجة معينة، ومع واحدة اخرى كتقدم نفس الموضوع والا نفس المحتوى. ولكن je préfère اني نتفرج في هادي وما نتفرجش في هادي. علاش؟ هادي مثلا الصوت ما كيوصلنيش مزيان، التصويره ماشي زوينة، ما عندهاش واحد التعمق، ما كتعمقش في ديك الحاجة. مثلا كتجي كتقدم لك un produit ولا كتقدم لك واحد الوصفة، اما ما كتعطيكش بزاف ديال les détails عليها. كتقول لك مثلا هاني درت هذا وهاني درت هذا وهاني شوفوا النتيجة. لا، donc كتعجبني الاخرى اللي كتقدمها بواحد الطريقة زوينة وكتهضر عليها مزيان، كتلفت انتباهك لحاجة اخرى، كتلفت انتباهك لحاجة اخرى. donc ما يسالش، خليو لي commentaire، قولوا لي شنو عجبكم، شنو ما عجبكم، شنو بغيتوني نبدل، وما كاين حتى شي مشكل، حنا مع بعضياتنا. يلا البنات انا ندخل في l'autoroute ونعاود نرجع لكم. بدات كتعمر شوية الطريق هنايا، ندخل في l'autoroute ونعاود نرجع لكم. تعرفوا يا البنات شنو اللي صار؟ كندوي انا وياكم وغاده، ايوا ملي قطعت قلت لكم دابا نرجع لكم، انا قطعت منه وجات قدامي بلاكه ديال تونس، دخل على اليمين، نخسي راسي غلطت في الطريق، دخلت معاها وهي طلعت الطريق اللي تهزك لتونس، اللي توصلك لتونس، ولكن تخرجك من l'autoroute، ماشي على l'autoroute، تمشي غير على الطريق العادية. تعرف طلع لي الدم بلاصة ما كنعرفهاش، déjà صورت لكم واحد شوية من الجبل ديالها وما قدرتش نكمل. بلاصة ما كنعرفهاش وغادي وكتطلع في الجبل كيما هكا، ومن بعد وليت كتهبط. تعرف طلع لي واحد الدم جاب الله، غير مشيت ما مشيتش بزاف، معناتها نتاع شي ربع ساعة، ولقيت واحد الخرجه اللي كتعاود ترجعك عاود ثاني l'autoroute. تعرف هذيك بغا يزرب تعطل، هذيك هي اللي وقعت ليا، بغا يزرب تعطل، ما تمشي غير فين من الشكل. الله الحمد لله على الاقل لقيت واحد الخرجه اخرى l'autoroute، ولا راني بقيت غاده في ديك الطريق. ما كنبغيهمش دوك الطرقان انا العاديين، تيخلعوني، تيبداو فيهم الكاميوات وتيبداو يدوبلو يدوبلو يدوبلو، ناري. ديما l'autoroute الحمد لله ديما كتشوف الناس غاده معاك في نفس الاتجاه وصافي. يلا البنات نعاود نرجع لكم. وهنا البنات صافي مبقيتش قدرت صورت لكم حتى شي حاجة في وسط النهار. هنا صافي راني دخلت للدار دابا راه شي 6 ديال العشية، انا دخلت مع شي 5 هكاك. الفريجيدير حيدت ليها ال prise ديالها من الصباح قبل ما نخرج، حيت ناوية باش نجي ان شاء الله باش نغسلها، حيت عندي مده ما تقديتش شي 3 السيمانات هكاك جالسة كنطيب وكندير غير داكشي اللي فيها، حيت بالعاني ما بغيتش نتقدى، بغيت تندير ليها واحد الغسله تكون فاعله تاركه. انا كل سيمانه تنتقدى داكشي اللي ناقصني وتنمسحها غير بواحد الفوطه ديالها والخل، والا الفوطه ديالها كندير فيها الجافيل وكنمسحها. ولكن لازم هكا بعد كل مده، مثلا نقولوا مثلا شي شهرين هكاكا ولا شهر ونص، ça dépend انا والحالة ديال الثلاجة، تنبغي تندير ليها واحد الغسله مزيانه. دابا تشوفوني déjà تنحكها وكل شيء. دابا بغيت نتقدى شي تقضيه مزيانه وكل شيء، و déjà تبارك الله كتعرفوا راه رمضان ما بقى ليه والو، الله يدخلو علينا بالصحة والسلامة. بغيت نمشي نتقدى شي حاجة، قلت خليني قبل ما نتقدى خليني نغسلها ونرتاح منها وصافي. راكم شفتوني كيفاش كندوز النهار في الخدمة وكل شيء، donc كل نهار في الليل خاصني ندير شي حاجة. اليوم راني درت معكم الثلاجة، بالك شي نشارك معكم ال congélateur حتى هو والبوطه. المهم كل مرة كندير حاجة. شوفوا البنات هذاك دايرة ال produit ديالها هي، ودايره معاه جافيل، والحكاكه هذيك راه جديدة، ما كنديرش الحكاكه اللي كنحك بها الماعن، كل مرة كنبدلها حكاكه جديدة. وهكا شوفوا كيفاش كنمسحها، راني كنعصرها شوية ديك الحكاكه، ما كنخليهاش كتقطر بالماء، كنعصرها شوية صافي. وهذه الفوطه ديال الثلاجة درت فيها الخل، ودابا كنشفها مزيان من الداخل. من بعد ما كملت صافي غادي نعاود نرجع ليها دوك les étagères ديالها ودوك المرافع اللي كاينين في الباب وكل شيء، ونرجع ليها داكشي اللي باقي مزيان، والتقضيه داك شوية ديال التقضيه اللي باقي عندي. ال congélateur كما شفتوا الفوقاني راني خويته باش ندير فيه شي حاجة اخرى صافي. رجعت دابا داك الحليب لشويه الخضرة اللي باقي عندي، درتها في دوك السليلات الصغار وكل شيء، باش نخرج ان شاء الله في اخر السيمانة نخرج نتقضى تقضيه كبيرة. دابا بالك شي نديكم معايا ونشاركها معاكم صافي. البنات ما تنساونيش من الضغط على زر الاعجاب وتشاركوا في القناة، ونتلاقى انا وياكم ان شاء الله في فيديو جاي. خليت لكم الراحة وفي الامان.